حصلتنا اختي والله حصلتنا. او شاورما هما يطلع عندهم 70 و80 160. les sandwichs ها هما 30 و 40. عندنا توفيق enfin. شوف الغاشي اللي كاين، درتنا عقوبه اختي، اسقى الغاشي اللي طالع هنا ولا عقوبه معانا. دروك ها ودينا الساندويتش تاعنا شاورما، نطلعو كوموندو بيتزا انا وتوفيق. شتو تاني القهوة الصباح كيكون الصباح جاي قهوة صفر غصغر في الليل. فاهم différence. الشعب ما ينوضش بكري فاهم. بقاتنا هنايا با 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 205 فيراي. هذا كاكتوس، كاين كاكتوس هادي وكاين كاكتوس هنايا، بصح هذا c'est la meilleure هنايا. ندخلو هنا جينا نيشان ولا جمع شنو جمع جمع، ما غادي نطلعو والو ندوه معنا للدار. انا عندي بيتزا. انا عندي كاكتوس. راه يهضر في عندها توفيق، عندها عندها يهضر به زعما التليفون. عندي عنبور. اي انا عندي بيتزا. هي خيرت ولا مازال؟ مازال. خيرت ولا مازال؟ توفيق قال لك انا نطلعوا الفوق، هيا روح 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 روح، هيا اطلع، هيا روح، هيا روح، ما تطيحش روح، هيا اطلق روح، اطلق روحك روح. يعني روح. توفيق قال لك ناكلوا بيتزا هنا، ضربوها هنا. ديت انا واحدة napolitaine، هاي هنايا ديت 65000 فيها les anchois، وتوفيق عطيتها وحده normale. انا بغيتها بال هذه تاعي aux anchois. Merci صحيح. جيب هي زعما جيب جيب ولا لا؟ جيب لي جيب زيتون. تقلش زيتون زيتون. Merci. و boisson انا نشرب الماء وهو جيب له كوكا، جيب له كوكا باش يقدر بلاصته. لا canette، جيب له canette. واه هيا تاعي، وانا ماذا بيا كون نسبقك نتايا، خاطر توفيق راه تحت الطابله يدير لنا finish. واه هيا هادي napolitaine، وتوفيق ديت له وحده normale. هادي napolitaine قلت له هادي اللي فيها الموتزاريلا، normalement تكون ديال موتزاريلا، خاطرش les fromages كلشي au choix، même la sauce تبغي طوماط، تبغي sauce blanche، تبغي فاهم كيما تبغي. هنا عندهم des bonnes pizzas هنايا. قارعو تاع توفيق. توفيق نوض ولدي، نوض باش ناكل بيتزا. هايا هايا تاعك جات، هايا حضرت، هايا غادي نديها، غادي نديها لها، هايا ديها لها، ديها لها كردها. او تاعك شابه توفيق، مليح توفيق déjà ما ياكلش اصلا الزيتون. ايوا voilà شوف تاع توفيق الشابة، ها تاع توفيق وتاع بابا وتاع بابا. ايوا بارك الله فيك. جيب لنا خليها تبرد. قناة ها قناة oui كديها تاع ولدي قناة وبابا لاله خديجة. نبداو بليمون. توفيق يبدا بالكوكا كلش بالمقلوب، alors que normalement تبدا بالبيتزا. هذا قطعها لك. ميرسي خويا صحيح طاح. شكرا ميرسي خويا بارك الله. الله يسترك ميرسي صحيح بارك الله فيك. اش لابسكم والو؟ هو جاب لنا الهريسه مايونيز و bien sûr الزيتون. بسم الله. نبردها لك توفيق؟ واه جبت نبردها لك. نقطع لك موصول. جابهم اللحم. جاب تاعي تاع فيها الحوت. حامية. هذا في حوت هذه. هذه تاعك انت فيها تاع بابا. تاع بابا فيها الموتزاريلا وال anchois. تاع توفيق فيها ال fromage rouge. خاطرش les fromages يديرهم au choix. بابا. انا ندير شوية هريسه. هرسها راكم. حامية صبر دوك تبرد ولدي صبر. بابا يلو. ماما يا بابا يلو. بابا يا بابا. بسم الله. توفيق نقولوا بسم الله. حامية. حامية. قومي. شابة؟ شابة تاع ولدي؟ صحتك خويا. خلي اختها تاكل وحدها، هاي الساندويتش تاعها. اختها غير الساندويتش تاعها حاضر. وراه عندها الزهر مضرب. توفيق راه عندها الزهر ما ضربنا لها الساندويتش تاعها. هذاك ماشي شابة. تاعك شابة خير من تاع بابا. هذاك تاع توفيق، هذاك تاع بابا. هذاك تاع توفيق، هذاك تاع بابا. oui. اكل. ناكل صح. قلت لها اختاه مزية ديك المقرعة اللي قرعناها normalement نضربوا لها الساندويتش تاعها، خلوها هاك. تمام. حسن عاونها تاني، راها هي تاني كاع النهار وهي خدامة، فاهم؟ نمشي نمطحها في حين هي مطحتها انا مطحتها والله. بغيت نديهم معايا à emporter ناكل في الدار في خاطرنا مع اختي. ساعة في التوفيق. قال لك توفيق بغيت ناكل هنا. توفيق صحيح كيما انا يبغي ياكل في sur place. مرحبا. شابين هادو les anchois هادو، تعبها لي والله تعبها لي معايا. صبر والديها. با با با. bye bye الريجيم يا اميره. Quand même يخدموا des bonnes pizzas. Même توفيق عجباتها. وتزيد تاكلها entière. Même هادو les croûtes généralement la plupart des gens ما ياكلوهمش. كي تكون بيتزا مدرحه ولا généralement الناس ما تاكلهم. حتى كي تكون بيتزا la pâte شابه، كي تكون la pâte شابه تاكلهم. فقامي به ياسين. ياسين خويا تحياتي. ان شاء الله كي تجيب les enfants خوش نجيبوهم هنا ياكلوا دبو la pizza. باش تفكر la jeunesse تاعك، l'enfance. نشوفو ما خلاش les croûtes شابه. نعم تحت خويا. انا غير حنا واحد اللي راهم ياكلوا فيها. Très bon. عندهم des bonnes pizzas. واه نزيدو واحد الزيتون. المهم الديزاد انا غادي ناكلو ونخلوكم، بغينا نقصرو معاكم، بغينا نبارطاجيو معاكم هذا ال moment من مدينة سيدي بلعباس. مشى رانا اليوم رانا le mardi من 3. واه باش نضرب هريسه، شتا يضرب اميره هريسه. ديك مايونيز توفيق؟ شوية مايونيز. شوية مايونيز. لا ماشي حار مايونيز. حار تاع بابا. حار تاع بابا ومايونيز تاع توفيق. نقول لكم من هذا المنبر les DZ، تحياتنا خالصة اليكم. وحبيبي نحلك هذه، نجبد لك وحده، هاي. دي وحده. هاي اصبر، voilà. دم. هذا. هذا تاع توفيق. تاع توفيق، كول بصحتك ولدي، كول. ها. بصحتك. المهم les DZ، قلت لكم، نقول لكم تحياتي خالصة اليكم، وغدوه ان شاء الله نسيو نقصروا، غدوه نكون à l'aise، ما نكونش خدام، ما نكونش، غدوه نقصروا bien comme il faut، OK؟ OK. هيا هيا، يقول لهم ciao ciao les DZ. شوف شوف. bye bye.